بلغ عدد اليهود الذين هاجروا بعد إنشاء الدولة حتى عام 1951 حوالي 700 ألف، من بينهم 100 ألف يهودي من بولندا، و20 ألف يهودي من رومانيا، و24 ألف من تشيكوسلوفاكيا. وهاجر أيضا ما يعرف بيهود المعسكرات، وهم بقايا الهجرة غير الشرعية، كما هاجرت أعداد من يهود البلقان ويوغوسلافيا. ويبدو أن الحركة الصهيونية حينما كانت تتحدث عن اليهود كانت تعني حينئذ يهود أوروبا فقط، ومن ثم لم توجه نشاطها نحو تهجير يهود البلاد العربية رغم قربهم من فلسطين. غير أن إنشاء الدولة الصهيونية كان من نتيجته خلق كثير من المشاكل لليهود العرب، وخصوصا أن الدولة الصهيونية حاولت التدخل في شؤون اليهود العرب الداخلية، كما ظهر في فضيحة لافون. ويلاحظ أن المجتمع العربي كان يتجه نحو الاشتراكية وتأميم القطاع الخاص، وكان أعضاء الجماعات اليهودية في العالم العربي مرتبطين بالاقتصاد الحر والمصالح المالية الأجنبية. وفي نهاية الأمر، كانت الهجرة إلى الدولة الصهيونية تحقق قدرا لا بأس به من الحراك الاجتماعي لبعض قطاعات اليهود العرب. ولكل هذا هاجرت أعداد كبيرة من يهود البلاد العربية، منهم 46 ألف يهودي يمني، و124 ألف يهودي عراقي، و30 ألف يهودي ليبي، و17 ألف يهودي من مصر، و22 ألف يهودي من إيران. ومنذ عام 1969 بدأ تدفق جديد للمهاجرين اليهود، حيث وصل عددهم ذلك العام 38 ألف، والعام الذي يليه 36 ألف، وأخذ العدد في التزايد التدريجي. وعلى هذا فإن الغالبية الساحقة لا تزال من العالم الغربي. ولا يمكن تفسير هذا التراجع إلا في إطار أزمة المجتمع الإسرائيلي الاقتصادية والمعنوية، وتآكل الهويات اليهودية في الخارج، بحيث أصبح الدافع للهجرة دافعا اقتصاديا محضا، واكتسب العنصر الاقتصادي وحده مركزية تفسيرية. ومع بدايات عام 1989 تبدأ هجرة اليهود السوفييت وهجرة يهود الفلاشة، فقد وصل إلى إسرائيل عام 1990 نحو 20 ألف يهودي. وقد علقت إحدى الجرائد الصهيونية على الإحصاءات المختلفة للهجرة بما يلي: لم يهاجر إلى إسرائيل بين عامي 1978 و 1983 سوى 127 ألف مهاجر فقط، مقابل 224 ألف مهاجر خلال 1971 و 1976. بينما بلغ عدد المهاجرين من الشرق والغرب في الفترة من 1948 إلى 1953 حوالي 720 ألف مهاجر، تم استيعابهم بواسطة كيان صغير لم يزد عدد سكانه عن 80 ألفا فقط. وتهدف هذه الجريدة إلى تفسير تناقص الهجرة إلى الكيان الصهيوني على أساس أن إسرائيل في حكم بيجين لا تمثل مركز جاذبية بالنسبة ليهود العالم، وذلك على عكس الحكومة العمالية. ومن الواضح أن انخفاضا كبيرا قد حدث بالفعل لحجم الهجرة اليهودية في عام 1980، ثم ازداد ذلك تدنيا في عام 1981، وهو الأدنى منذ 29 عاما. ومع هذا يعد عام 1981 أكثر تدنيا بالنسبة لعدد السكان اليهود في فلسطين المحتلة، حيث كان لا يتجاوز 1,000,000 عام 1953، ثم اقترب من 4 ملايين عام 1981. وتبين أرقام عامي 1982 و 1983 أن النمط نفسه مستمر. وقد سجل عام 1984 ارتفاعا نسبيا بسبب هجرة يهود الفلاشة، ثم عادت الأرقام للهبوط عام 1985. إن عدد المهاجرين اليهود إلى فلسطين المحتلة كان آخذا في التناقص ولا شك.
ولكن هذا التناقص في الهجرة لا يمكن تفسيره على أساس وجود الليكود في الحكم، فثمة فترات عديدة امتدت لعدة سنوات تدنت فيها الهجرة، وكانت الأحزاب العمالية أثناءها هي الأحزاب الحاكمة، مثل الفترة من عام 1952 إلى 1954، والفترة من عام 1965 إلى 1968. ويقال إن تدني الهجرة في ذلك الوقت كان كبيرا، إلى درجة أن صافي الهجرة كان سلبيا. ويرى بعض المحللين السياسيين أن ذلك كان أحد الأسباب التي دفعت العدو الصهيوني لشن العدوان على مصر والأردن وسوريا. لكن تغير الحزب الحاكم في فلسطين المحتلة لا يفسر بتاتا زيادة أو قلة الأعداد المهاجرة، ذلك لأن نقاط الاختلاف بين حزب صهيوني وآخر لا تعني المهاجر الصهيوني كثيرا، وإنما تفسرها حركيات تقع خارج نطاق الإرادة الصهيونية. فهي تفسر على أساسين رئيسيين: عناصر الطرد من البلد الأصلي، وعناصر الجذب في إسرائيل. وعناصر الطرد هي حجم المشاكل التي يجابهها اليهود في البلاد التي يعيشون فيها، أو في تلك التي يفكرون في الهجرة إليها. فإن زادت المشاكل وتضخمت، زادت الرغبة في الهجرة. وتتمثل عناصر الجذب في أن يكون الكيان الصهيوني متمتعا بقدر من الاستقرار السياسي والرخاء الاقتصادي، وهو ما حدث بعد المساعدات الاقتصادية الألمانية وبعد حرب 1967، حيث انهالت المساعدات المالية من يهود العالم ومن الولايات المتحدة على الكيان الصهيوني، وحيث تم ضم أراضٍ شاسعة تعد مجالا حيويا يتحرك فيه المستوطنون ويجنون ثمراته. وعناصر الطرد في الوطن الأصلي يمكن أن تكون من القوة، بحيث يصبح أي مكان آخر عنصر جذب. ولكن مهما كان الأمر، فإن الدافع وراء الهجرة الصهيونية أبعد ما يكون عن الصهيونية. فالحركة الصهيونية قد جعلت الهجرة إلى أرض الميعاد لتأسيس دولة صهيونية فكرة محورية، وقد ادعى الصهاينة أن الهدف الحقيقي من إنشاء الدولة الصهيونية هو إيواء المهاجرين. ولكن الواقع يبين أن الهدف الحقيقي هو إنشاء دولة وظيفية لحماية المصالح الغربية، ولذا فإن المهاجر اليهودي هو جزء من الحائط المقام للدفاع عن الدولة الإسرائيلية، وهو حائط بشري من لحم ودم وليس حائطا من حجارة، على حد قول بن جوريون. وقد ظهر هذا في مؤتمر أفيان عام 1938 الذي عقد لبحث مشكلة المهاجرين اليهود، والذي حضرته وفود من 31 دولة. وقد سمحت الحكومة النازية لوفد يهودي من ألمانيا بحضور المؤتمر، ولم يتحمس ممثلو الدول الغربية لفتح أبواب بلادهم أمام اللاجئين، وإن كانت الولايات المتحدة قد أعلنت عن استعدادها لقبول 30,000 مهاجرا سنويا، كما وافقت جمهورية الدومينيكان على دخول 100,000 مهاجر دفعة واحدة. وكان أعضاء المؤتمر من اليهود فاترين في موقفهم من الهجرة اليهودية لبلادهم، أما أعضاء المنظمة الصهيونية العالمية فقد قابلوا فكرة المؤتمر باللامبالاة والعداء، إذ أن هذا يعني في واقع الأمر تحويل تيار الهجرة الاستيطانية عن فلسطين. وهذا الموقف الصهيوني من الهجرة اليهودية، والذي يحول اليهودي إلى أداة ووسيلة، هو نفسه الذي يفسر سعي الحركة الصهيونية لدى الولايات المتحدة لإغلاق أبوابها أمام المهاجرين السوفييت.